الجندوفلي، اللغز، بكلاويز، بلح البحر، كل الاسامي دي تنطبق عليه. ما تخافوش من الرمله، ما تخافوش من اي حاجه. امشوا بس على الطريقه دي زي ما انا بقول لكم كده، وهتبقى تاكلوا احلى جندوفلي في حياتكم. جبت الجندوفلي وحطيته في حله على النار. خليه كده لحد ما كله يفتح. اول ما يفتح كله كده معايا يكون هو استوى. هاخده بقى كده ايه، اطلعه من الصدفه بتاعته، والبطن هتلاقوا فيها كيس رملي كده. طلعوه بالشكل ده. بصوا، هي بقى كده معانا خلاص. احنا طلعنا البطن دي كده بيكون فيها رمله. اوريكم واحده تاني. بصوا، انا كنت عامله كميه كلها قبل كده وسبت لكم كام واحده بس ايه عشان تشوفوا بعمله ازاي. حطاه بقى في ميه ليه؟ عشان لو في رمله تنزل تحت وايه، وانشله كده من الطبق احطه في المصفى. وتحت الميه بقى الجاريه اديله شطفه حلوه كده لحد ما ينزل كل الرمله اللي فيه. وبفركه بايدي كده عشان لو في اي حاجه تنزل. مهم جدا ان احنا نغسله بالطريقه دي. وانا غسلته قبل ما احطه في الحله. برضو اديته شطفه كده عشان لو نزل برضو رمله كتير منه. بس هصفيه بقى كده من الميه دي. انا كده غسلته كام مره قبل ما احطه في الحله على النار. وبعد ما طلع غسلته اديته شطفه برضو وبعدين نضفته. وبعد ما طلعت الكيس الرملي منه بغسله اهو تاني قدامكم كده 3 مرات. تمام. بس في طبق بقى حطيت معلقه طحينه عليها خل وكمون وملح بس، واقلبهم مع بعض كده شويه وانزل عليهم ميه واقلبها. ودي طريقه الطحينه اللي انا معتمداها في كل وصفاتي. انا قلت لكم قبل كده اني هنزل لكم طريقه الطحينه هي دي، بس ما رضيتش انزلها لكم كده ارداحي. قلت هعمل لكم فيها حاجه. تمام. هي معلقه الطحينه دي يعني حطيت عليها بتاع معلقتين خل كده، ونص كمون، نص معلقه كمون، ومعلقه ملح يعني او اقل شويه. المعالق البلاستيك يعني مش معلقه الاستانلس اللي هي الصغيره بتاعت الشاي، لا دي بتبقى اصغر منها. يعني انتوا ممكن مثلا الكمون ماشي نص مش مشكله، لكن الملح قلله شويه او براحتكم. يعني انا بحب الملح يكون باين في الاكل كده شويه. كده بقى كنت بدوقها مظبوطه. هجيب بقى الجندوفلي واحطه فيها واقلب بقى. ممكن تعملوه لوحده كده جعانين بالليل، قوموا اعملوه في سندوتشات بقى، عيش فينو عيش ابيض براحتكم. ممكن تعملوه برضو في عزومه مع سمك مشوي مقلي، جمبري، كابوريا، اي حاجه. بقى العيش الفينو وافتحيه كده بالمقص مش بالسكينه خلاص. الفكره دي حلوه، تفتحي بيها العيش الفينو كده بسهوله بدل ما تعمليه بالسكينه كده وتغلبي نفسك. لا بصي، انا في ثواني كده فتحته. لو عجبتكم الوصفه ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناه وتعملوا لايك للفيديو. بالهنا والشفا.